هاكا بنتي. دابا تكلمي voilà على خاطر. اجا نعم. السلام عليكم، أنا سميرة الغناوي، جيت من المغرب 2015، 29 شهر 12 2015. اتصلت بيا مدام العلاوي، كنت خدامة في الدار البيضاء مع ناس مزيانين ما خاصني معاهم حتى شي خير. اتصلت بيا وقالت لي واش يمكن لك تجي معايا لفرنسا، ها شحال غادي تشدي في الشهر اللي هي 1,080,000 ريال في الشهر، ساكنة واكله شاربه، عندك contrat فيها عام ونص، ملي غتسالي العام ونص غادي نزيد معاك عام ونص وحده اخرى هي 3 سنين. انا فضلت ملي هي ما جبدتليش الموضوع ديال ال salaire ديال باش نصوب الوثائق اللي غنجي بهم لفرنسا، صوبتهم راسي. علاش؟ حيت 1,5 مليون راه نقدر نردو غير في شهر او شهرين. الخدمة ديال المغرب ماشي ديال فرنسا، ماشي هي ديال المغرب. وصوب داكشي كله ديالي وقطعت البيي وجيت لعندها بوحدي، شديت الفيزا من الرباط وجيت بوحدي، وثقت فيها ثقة كبيرة باش على حسب الهضرة اللي اتفقت معايا عليها. وقالت لي غادي ندير لك carte de séjour، يمكن لك تجي المغرب فوق ما بغيتي، فوق ما بغيتي تدخلي تشوفي ولدك ماشي مشكل. انا داكشي علاش جيت، ثقت بها وجيت عندها بنيتي ما كاين حتى شي حاجة. ملي وصلت للدار تلاقاني الشيفور المطار، مشيت عندها للدار، تقول مستحيل واش هي هذيك المراة اللي كانت كتهضر معايا في التليفون. من هزيت مراة وحطيت مراة واحدة اخرى، كلشي مغير. دوزت عندها 4 ايام، جابت لي ال contrat قالت لي سني عليها. انا سنيت على ال contrat على اساس ساكنة واكله شاربه عام ونص وغنشد 1,080,000 ريال في الشهر، حتى 1,5 مليون في الشهر. ما عليناش. فاش ولا لا، فاش سنيت على ال contrat قالت لي اجي نقول لك شنو عندك فيها. قلت لها شنو عندي فيها؟ قالت لي ما تخرجيش وما تهضريش، تصرفي على راسك وتفيقي في 6 الصباح وعندك شهرين stage. وكون قالت لي عندك شهرين stage ما غاديش نجي معاها، كونها هي مغربية غتقدر دير لي اي طريقه وتقول لي سيري في حالك باش تجيب وحده اخرى، وانا الخاسرة، انا اللي خسرت كلشي. ما تخرجيش، قالت لي ما تخرجيش وما تهضريش وتصرفي على راسك وعندك شهرين stage وتفيقي في 6 الصباح. بقيت كنتسنى منها كل نهار باش تعطيني ال contrat ديالي، كل نهار باش تقول لي تخرجي، كل نهار باش دير معايا شي حل وتعامل معايا مزيان. من نهار اللي جيت عندها كل نهار سواء من الاخر، محرومة من الماكلة، محرومة من اي حاجة، حتى من الهضرة في التليفون ما كانوش كيخليوني نهضر. هي خدامه وراجلها كيقيم مقابلني النهار كامل، واللي ما قدرتش عليها هي العنف، هي العنف ديال الولد اللي كان كيبغي يمارس معايا الجنس. وباه كاين، باه ملي كنت كنقول له سي يوسف شوف ولدك شنو كان كيدير لي، كيقول لي وانت اصلا لا صالحه راكي مطلقه. قلت له انا الا كنت مطلقه انا مرا شريفه وداخله سوق راسي ومحترمه راسي وكنخدم بشرفي على ولدي وعلى عائلتي، ما جيتش باش نمارس الولد مع الجنس مع ولدك ولا معاك ولا مع اي واحد. الولد كيشدني من شعري كله، قطعولي كله، حيد لي الشعر اللي فوق راسي كله، كيشدني ينتفني ملي ما كنبغيش نخليه ينعس معايا، كيشدني وكيحيد لي شعري، وانا كنغوت في البيت وبا كيسمع. وكل ما كانوش الجيران اللي هما نصارى اللي نقذوني منهم، وشفت بنت الجيران الشرجم وعطيتها النمرة التليفون بالحرف، واخا ما كنعرف لا فرونسي لا والو، عطيتها النمرة ديال التليفون وهي اللي اتصلت بالجمعيه وعطاتهم نمرتي، والجمعية اتصلوا بيا وبداو كيعاودوا لي، بداو كيسولوني على شنو هو المشكل، وبديت كنحكي لهم حتى النهار اللي هو غادي نخرج فيه. ومنين خرجت مرة واحدة، النهار اللي رجعت مع صاحبتي اللي هي كنعرفها من المغرب، منين رجعت قالت لي اخر نهار غادي تخرجي فيه، الا قلتي غادي تخرجي غادي تسني وغتمشي بحالك للمغرب، وإلا ما بغيتيش غادي نصيفطك في الصندوق، الا ما بغيتيش تمشي حيه غادي نصيفطك في الصندوق. قلت لها عطيني الحقوق ديالي، الا ما بغيتينيش عطيني الحقوق ديالي وصيفط ونمشي بحالي. قالت لي ما عندكش الحقوق، ما عندك حتى شي حق، ما عندك. قلت لها دبري لي على خدمة الا ما بغيتينيش باش نخدم في بلاصة اخرى ونكمل ال contrat ديالي ونمشي بحالي. قالت لي انت عندك contrat الا معايا انا، وانا ال contrat لقيتها عندها هي، ما كانتش عاطياها لي، وعطيتها لبنت الجيران، بنت الجيران عطاتها للجمعيه، والجمعية هي اللي قالت لي اشنو عندك فيها، انت راكي جاية تخدمي قنصوله، خدماتك عندها في الدار، وانت راكي عندك passeport diplomatique. ال passeport ما كانش عاطياه لي حتى هو، غير لقيته وهزيته. وقالت لي عندك ما دايرة لي لا نهاري لا حتى شي حاجة في ال contrat، لا congé ديالي ديال باش نخرج ولا نرتاح فيه ولا حتى شي حاجه. السيمانة كلها من 6 الصباح حتى 12 الوحدة ديال الليل وانا فايقه وانا واقفة على رجل، والسبت والحد زايدة تماره على السيمانة كلها، اللي هي تماره خاصني نطيب ونعجن ونصبن ونخمل وندير كل شيء، وندير لها المساج هي، ونقابلها فاش تكون كتغسل، وندير لها المساج ونصوب لها شعرها، وشكرا ما كنسمعهاش منها، حتى شكرا ما كنسمعهاش منها. ملي كنقول لها كتقول لي راكي كتشدي علين 1.5 مليون في الشهر. واش هادشي عباد الله قانون؟ وهادشي دابا حق؟ واش حق على واحد يجيب على ناس يجيبوا مواطنه معاهم من بلاد وحده من بلادهم ويتكرفصوا عليها بحال هكا؟ واش الله سبحانه وتعالى قال هادشي؟ واش سيدنا غادي يرضى بهادشي يسمعو؟ ومني كنت كنهضر معاها على ولدها ونشكي لها كتقول لي نتوما الخدامات كذابين كتكذبوا، ولا هضرتي وقلتي هادشي وحليتي فمك غادي ندخلك للحبس. ملي قلت لها علاش اشنو درت لك، كتقول لي غادي نقول لهم هضرتي في الملك، انا غادي نقول بلا غنرفع عليك دعوه بلا هضرتي في الملك. انا كنت كنقول لها بالعكس، انا ما غاديش نهضر فيه لان هذاك با اللي ما ولدنيش، كون يسوق الخبر على هادشي اللي دايرة فيا راه علم الله هو اللي غادي ياخذ لي حقي. هادشي اللي كاين. ودابا كنطلب من الحكومة وكنطلب من اي واحد ياخذ لي حقي من هاد المراة هذه اللي جاتني تكرفصت عليا، واللي هي الملك دارها تما باش تخدم المواطنين. هي راها ما خدمت حتى شي واحد، ما تكلفتش حتى بشي وحده، ما تعاملتش حتى بوحده معاها مواطنه في المغرب اللي تكرفصت عليا العنف من كل جهة، بالجوع ما يمكن لي لا نرتاح. المحل اللي كنت كنعس فيه ديباره ماشي محل، غير الحاجة اللي زايدة حاطاها فيه، لا تلفازه لا ماكله لا شراب. الماكلة كناكلها مسروقه، نطيبها بيدي وناكلها مسروقه. والنعاس فيما نجي فاش نسالي شغالي ونمشي نعس ونقول غادي نرتاح، حتى كنلقى الولد حيد حوايجي ودخل معايا في الفراش، ملي ما كنبغيش كيضربني. هادشي اللي كاين، والله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق في هاد الناس اللي ما كيعرفوش بقيمة بلاد الناس. حسبي الله ونعم الوكيل.